كود خصم في تطبيق تود راح ينطيه خصم 50% والكل بلدان الوطن العربي او لكل البلدان العربية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا وياكم في شرح جديد. شرحنا لهذا اليوم عن تطبيق تود. مثل ما تعرفون احنا مقبلين على الدوريات الاوروبية، دوري الابطال، الدوري الاسباني، الالماني، الانجليزي، اللي هي راح تكون بداية او منتصف شهر الثامن اغلب الدوريات تبلش. اليوم راح نعطيكم كود خصم، من خلال هذا الكود راح تحصلون على خصم 50% وللجميع، ويستمر لمدة 3 اشهر هذا كود الخصم. كود الخصم هذا هو football 50. تكتب كود الخصم في المكان مالته اثناء الاشتراك راح ينطيك خصم 50%، وخصم حقيقي ومضمون بعد ما تم الاعلان عنه في الموقع الرسمي لتطبيق تود. استغلوا هذا الكود، يعني اذا كان الاشتراك مثلا ب20 راح يصير ب10 دولار على سبيل المثال. استثمروا واستغلوا هذا الكود وبالعافية عليكم.